الله يابا، حكاياتك ما بتنزهق ولا بتنمل. بس بتعرف شو؟ الساعة صارت فوق نص الليل. قوم خلنا منا ساعتين زمان قبل ما نقوم. لا لا اقعد، مش قايم الا لما تقول لي كلمة. شو؟ ايه احنا بنقرا بسورة عبسة. هسه وقته يابا. وانت عارف انا ما راح اتجوز من راس العين. راس العين؟ ما لها راس العين. امك الله يرحمها من راس العين. بدكيش واحدة فلاحة مزيونة توقف جنبك. البركة براس العين. بس خابر الجماعة اصحابي اللي خبرتك عنهم في العقبة، هذول هم اللي بدنا نسبهم. طيب ما تقول من الاول يا ولدي. موافق؟ الرأي رايك يا ولدي. بس هذول حذر، وكيف بدهم يقبلوا يتجوزوا من فلاحين؟ بعدين انت قلت انهم بيشتغلوا بالبحر. منو جمع فلاح ببحار؟ اعقل يا ولدي اعقل. استنى يابا، استنى لما تقابلهم وتشوفهم. تقابل ابوها رجل رجل ولا كل رجال. 25 سنة هو في البحر، ما في محل في الدنيا الا زاره. ما شاء الله. وبعدين اخلاقه مزيون، اخلاقه تعجبك يعني غير شكل. والبنت يابا، البنت تقضب لك هالجريدة بتقراها من اولها لاخرها. يم ما هاي هي المشكلة يابا، متعلمة بدها تتجوز من فلاح. طب كيف بدها تحلب البقرة؟ كيف بدها تقطع الزرعات، تقطع ورق الدخان؟ كيف بدها تشتغل؟ كيف كيف كيف؟ اي عاكر حال، كل شيء بوقته. البنت بعدها صغيرة، بدها ابو 4 سنين، واحنا بدنا نجمع لنا شوية اراضي زيادة. تعرف يابا؟ بعد كم من سنة؟ بشارتك غير يكون عندنا مش أقل من 100 دنم، تكون مزرعة تشهد فيها الديرة كلها، وأنا وياك نعيش عيشة غير شكل. 100 دنم؟ أنت بدك تتقاسم البلد أنت وأبو هواش؟ الله يسامحك يابا، بتشبهني في واحد مثل أبو هواش؟ لا اعقل يا ابراهيم اعقل يا ولدي، الطمع ضر وما نفع، كثر الغنى بطير الصواب. بلاش هذه الاحلام يا ولدي. بدك الحاف؟ هات يابا هات. هاي المخده عندك مليح. يعني شو علموني في العقبه يابا؟ ها يابا علموني انه احسن ما في الليل هو الاحلام، بس احسن ما في النهار انك تحقق هالاحلام. خربوك يا ولدي خربوك، علموك تقول كلام الأداعة. ليش لا؟ مين قال انه قبل 4 سنين يكون عندنا 60 دنم من احسن اراضي راس العين؟ وبعدين اذا محصول هالسنة جاب اقل من 1000 دينار انا ما بكون برهيب. انت شفت الورق؟ شفت ورق الدخان؟ ها هل قد الورقة؟ ما شاء الله، الله يجعلهم مبروكين، عرقنا فيهم دم يا ولدي دم. هذا بهمتك يابا، ودوم شبابك يا رب. تعرف يابا؟ تعرف شو جاء عبالي؟ جاي عبالي البس هالبسطار واروح امشي بين الزرعات هسه اتفرج عليهم في هالقمره. اقعد جاي اقعد، انت عامل مثل الزلم اللي مرته بتولد طول النهار والليل قلقان. نام يا ولدي نام، الصباح رباح. تصبح على خير يا ولدي. طيب لا حول ولا. تصبح على الف خير يا ابو.